وانا تشرفت باني اطلع ببرنامجك، وانا عارف ان انت قعدتي مع هيا وسولفتي وانت عارفه اكثر شيء الموضوع، عشان كذي انا جيتك ولا قصورا باي قناة. هيا شعيبي معانا على الخط. ملكه لا تكفين. هيا لا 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 بس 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 لا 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 انا اسمح لي، لا انا ما راح تتحكي. لا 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 لو سمحتي خلينا نسمعها. اقوم لا لا لو سمحتي، لو سمحتي، لو سمحتي مي نسمح. لا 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 يمكن، لا يمكن، لو سمحتي ختمي. زين لا تدش علي، عندها شيء في محكمة لو سمحتي. لا زين لا تحكي، لا تحكي لو سمحتي. لا اقوم. لا انا ما لو غلطت علي ترى راح ارد. لو سمحتي طارق، الناس قاعد تحس ان انت اللي غلطان. لا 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 بس كافي اللي ردحته كافي. لو سمحتي انزين انا ممكن اكلمها، انت لا تتكلم. انا بكلمها وانا لا لا لا, لا ولا ابي اسمع صوتها. انا اخذيها بمقابله بروحها مثل ما اعطيتيني الحق اتكلم، اخذيها وبعدين دخليني مداخله عليها وتقطع. ما اسمح لها تتكلم طارق، انا ما اسمح لها تتكلم. انا حاكيها، وانا اقول لك ما اسمح، اسف طارق. انا ختمي برنامجك خلاص خلاص، ختمي برنامجك طارق لو سمحتي. وغلط امك وابوك الحين تسكرين برنامجك.